من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحضرهم الفزع الأكبر يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما وعدا علينا إنا كنا فاعلين وعدا علينا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك
إن فيها